ها السلام عليكم ها حبابي وها حبيباتي ها خواتي ها خواتي. يقول لك يطيح الفرد يكثر الذباحه، وكي يغيب علوش تبان مطوش. ها حبيبي درنا الفيديو تاع الخريطة اللي فات وهدرنا عليه وقلت لكم والله ما راكم لاعبين بيه، يقولوا كان نصيبو يحضرونا كيما الهند من كرة القدم، وخرجوا المراريك يقول لك نلعبوا بالسيف على الكابرانات كيما قالت مطيشه، وكيما كان الحال يا والله ما لعبوا بالتريكويات. وانا كنت حاسب كي يجوا موليين ورايحين للمطار يا يعطوهم تريكوياتهم يقول لهم ادوهم معاهم زعما، يا والله ما شافوهم يا قال لك راحوا saisie. ها خوتي ها خوتي وعاودوها لهيها عندهم، عاودوا دخلوا بالتريكو تاع الخريطة. انا ما فهمتش، اول نادي في العالم يضع الخريطة على قميص رياضي فقط مع الجزائر، اول بلد في العالم يرسم حدوده في قميص رياضي بدون ترسيم. غير بلا ما تفهموه، انا على خاطرش غادي تجي تفهموا غادي تدوخوا. يا شوفوا انا ما دوختنيش الخريطة تاع القميص، يا موالف يرسموا في الاقلام بالاقلام والالوان مخلطه، يا بصح على الاقل كنت دخلتو غير جزيرة ليلى وديك تاع رونالدو كيما تقولوا في الخريطة. هذه الجزيرة هذه بعيدة على المروك ب3 كيلومتر، ما دخلوهاش في الخريطة، بدايتها اسبانيا وسبته ومليليا هي لاصقه معاها، لاصقه في المروك وما دخلوهاش. هي هذه شنزيدكم يا المهم، هادو كامل ما خلعونيش، يا اللي خلعتني يا مطيشه ولات بعد التوبة، يا مطيشه ولات بعد التوبة وعاودت ولات للجاهليه. انا قلت لكم، وحده قالت لي معليش، وحده نهار في التعليقات قالت لي ان الله تواب رحيم. اي وريني مطيشه بعد التوبة، وريني. مشاهدينا الكرام مرحبا بكم في هذا البث المباشر. هيا مرحبا بك مطيشه، يا هذه غيبه، هذه غيبه بنيتي، وين كنتي؟ ها ماشي كنتي دايرة الريجيم؟ ها ماشي كنتي دايرة الريجيم؟ ها انا تبان لي زدتي ال double. هيا شي خاصك مطوش، شي خاصك؟ قولي قولي. باش نسولوا المغاربة على رايهم في الخريطة اللي خلعات ورعبات واحد الجاره ديال السوق بلانا بها سيدي ربي. الله اكبر، مطيشه تعود للجاهليه. هاو ماشي غير قبل رمضان يا قلتي لنا سمحوا لي للمرة لا 12 ولا 13، ها وعاودوا سمحوا لك، وانا ما سمحتش، انا ما سمحتش. وكاين اللي ديابزوني على خاطرك ها مطيشه، كاين اللي ديابزوني قال لك راك دير في الفتنة. ها مطيشه عدوتي، ها على بالك ربي خلق من الشبه 40، انا تبان لي الاشباه نتاوعك يا كاع راهم فيك، كاع راهم فيك، يا راه عندك اكثر من 21 وجه، رانا غير نحسبو كي توصلي 40 ايوا وتوبي ثم بالك نامنك. هيا كملي مطيشه كملي، هاتي لي رايهم هادو اللي راهم معاك، راني نشوف فيهم باغيين يهضروا. روحي بواحد الجار او بواحد الخصم او بواحد العدو غبي. صح مطيشه حنا اغبياء اسيدي، وانت يا البندوره الحمراء. هاد الناس رعباتهم وخلعاتهم خريطة ديال المملكة المغربية الشريفة. راكي تقولي رعبتينا déjà، انت هذاك الاعلام اللي راه موراك انا راني نشوف فيه راكي رابطتها ب corde اللي يربطوا بها الكباش. اولا normalement نربطوك بها، ثانيتها يا مطيشه كملي كملي من بعد نقول لك ثانيتها. روح. كابرانات دخلوا الخريطة مع السياسة مع الكره. ها مطيشه عدوتي، يا ما راكيش فاهمه شكون حتى اللي دخل الخريطة، يا حنا ولا نتوما مع الرياضة. شوفي يا مطيشه تدخلي direct في الموضوع، روحي. يقول لك واش عمرك شتي السبع خايف وكيتخلع؟ ها مطيشه وتعرف قيمة السبع كيتخلع، يا هذه على السبع اللي جابوه في الموندياليتو ذاك النهار اللي ما عرفته لا سلوقي ولا سبع. هيا فوتينا واحد يهضر مطيشه، راني نشوف فيهم راهم باغيين يهضروا دوك اللي معاك. هيا روحي. حنا الحكام، حنا كمواطنين لا علاقة بيننا وبينهم. يا اول مرة نشوف مروكي يقول لك الحكام خاطينا. هيا ردي عليها مطيشه، ردي عليه. حنا مواطنين مع المواطنين، كل واحد شنو كي هذوك المواطنين ديال دوك اللي هكا ما شتيهمش اش خرجوا قالوا. يا مواطنين نتاوعنا قال لك خاطيهم. هيا ها شوفوا مطيشه، هيا ها شوفوا مطيشه وكي تكرهنا وكي تكرهنا. زيدي شوفي الاخر شي راه باغي يقول، زيدي زيدي. دابا هاد الراية هادي ولات كتخلع، كتخلعهم دابا. ها خويا قال لك خلعتهم الراية اللي في وسطها نجمه، قال لك مطيشه تقصف ولا تبالي. شوفي يا مطيشه انا ما ندخلكش في الاعلام نتاعك، الله يسهل الله يسهل، بصح خبريني وين تدخلوا سبته ومليليا في الخريطة ومع هذوك الجزر وما الصحراء الغربية راهي فاريه يا بالخساره وما تكحلوش عليها. يا الدنيا هذه راهي مرونة، هنرونوا لها والديها وخلاص. هذه هي. شوفي يا مطيشه انا تبان لي الرجال يحروا بلادهم بالمكحله ويرسموها عالميا، وما كيما خبرتك يا والله العظيم يا ولو كان نصيب نولو كيما الهند مع كرة القدم، راهم حاضرين هم يلعبوش كاع، والله العظيم ما راكم مكحلين عليها. هذه هي. والجماعة تاع الطاوه طاوه. يا راكم تشوفوا مطيشه راهي تقول. هيا الحمد لله كاين اللي فاقوا وكاين اللي مازال قلبهم طري، ها كاين اللي مساكين مازال قلبهم طري. هيا تهلوا في رواحكم، وتحية الجزائر والمجد والخلود لشهدائنا الابرار. ومطيشه ها راكي في التوبة رقم 22، نوصلوها 40 وبعد نحكم.